السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على حبيبنا وأسوتنا وقدوتنا وشفاعنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ما صحة صلاة التسابيح وكيف نصليها؟ نعرف بعد ما نصلي على حبيبنا صلى الله عليه وآله وسلم. كتير من أحبابي وإخواني وأخواتي يسألوني عن صحة صلاة التسابيح. بعضهم يقول سمعنا أن حديثها صحيح، والبعض يقول سمعنا أن حديثها ضعيف. وللأمانة العلمية فحديث صلاة التسابيح حديث صحيح ثبت كما عند أبي داود والنسائي، وصححه العلامة الألباني في صحيح الجامع برقم 7937 لمن أراد أن يراجع لفظ الحديث. ماذا يقول هذا الحديث وكيف وصف النبي صلى الله عليه وسلم صلاة التسابيح؟ الحديث رواه العباس عم النبي صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن العباس وعن كل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، أن النبي قال له: يا عباس يا عماه، ألا أعطيك؟ ألا أمنحك؟ ألا أحبوك؟ بتحبش أديك حاجة هدية كده، حاجة كبيرة؟ فألا أفعل لك 10 خصال إذا أنت فعلت ذلك، يعني لو عملت ال10 خصال دولت إذا أنت فعلت ذلك غفر الله لك ذنبك أوله وآخره وقديمه وحديثه وخطأه وعمده وصغيره وكبيره وسره وعلانيته. إيه الجمال ده كله؟ ما شاء الله، كل ده ما زال في الحديث. ثم قال له صلى الله عليه وسلم: 10 خصال، أن تصلي 4 ركعات. يبقى هنصلي 4 ركعات، ال4 ركعات بتوع صلاة التسابيح بتشهد واحد فقط، مفيش تشهد في إيه بعد ركعتين، التشهد الأوسط مش موجود، يعني 4 ركعات متواصلة. ايه صفات ال4 ركعات؟ النبي وصف ركعة منهم وباقي الركعات زيها بالظبط بفضل الله سبحانه وتعالى. فقال له صلى الله عليه وسلم: أن تصلي 4 ركعات تقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب وسورة، أي سورة بعد الفاتحة. يبقى في ال4 ركعات الله أكبر بنقرأ الفاتحة ثم نقرأ أي سورة أو أي آيات. تمام كده؟ حلو كده. يبقى إذن ملهاش قراءة محددة. بعض الناس يقول لك لازم، لا ما فيش، مش لازم. النبي عليه الصلاة والسلام قال له: تقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب وسورة، أي سورة قصيرة طويلة زي ما انتوا عايزين. قال: فإذا فرغت من القراءة في أول ركعة قلت وأنت قائم. يبقى قرأت الفاتحة، شوف أنا بوصف لكم وصف في قمة الدقة. الله أكبر، دخلت في الصلاة، قلت دعاء الاستفتاح، ثم قرأت الفاتحة وسورة قصيرة أو طويلة كما شئتم، وأنا لسه واقف ما ركعتش، أقول 15 مرة سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. النبي قال له كده، قال له: فإذا فرغت من القراءة في أول ركعة قلت وأنت قائم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر 15 مرة. تمام كده؟ ثم تركع فتقولها وأنت راكع 10. يبقى قلت الله أكبر، نزلت وركعت، وأنا راكع قلت 3 مرات سبحان ربي العظيم، وبعدها وأنا راكع أقول 10 مرات سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر 10 مرات، ثم أرفع من الركوع. النبي عليه الصلاة والسلام قال له إيه؟ قال له: ثم ترفع رأسك من الركوع فتقولها 10. يبقى سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد، ثم أقول 10 مرات وأنا واقف سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر 10 مرات. قال: ثم تهوي ساجدا، أنزل للسجدة الأولى فتقولها وأنت ساجد 10. يبقى وأنا ساجد بقول سبحان ربي الأعلى 3 مرات، وبعدها وأنا ساجد أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر 10 مرات. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ثم ترفع رأسك من السجود، الله أكبر، وديني قاعد على الأرض أهو، تمام، فتقولها 10،
طبعا في دعاء في بالنص، اللهم اغفر لي وارحمني وعافني واهدني وارزقني، ثم اقول سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر 10 مرات، ثم تهوي ساجدا اللي هي السجده الثانيه، هنقول سبحان ربي الاعلى 3 مرات، ثم نقول سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر 10 مرات، ثم تقوم من السجده الثانيه وانا قاعد برضو اقول 10 مرات سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر 10 مرات. قال له صلى الله عليه وسلم فذلك 75 في كل ركعة، ثم قال له تفعل ذلك في 4 ركعات. وهوضح لكم نقطة مهمة هنا، تفعل ذلك في 4 ركعات، فلو كانت ذنوبك مثل زبد البحر يعني بالمليارات أو رمل عالج غفرها الله لك. ثم قال له إن استطعت أن تصليها في كل يوم فافعل، فإن لم تفعل ففي كل جمعة مرة، فإن لم تفعل ففي كل شهر مرة، فإن لم تفعل ففي عمرك مرة. على الأقل صليها ولو مرة واحدة في العمر. تعال نعدها كده، يبقى إذن الله أكبر، قلت دعاء الاستفتاح، ثم الفاتحة، ثم سورة، تمام؟ وانا واقف 15 مرة سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر 15 مرة، ثم اركع الله اكبر وانا راكع سبحان ربي العظيم 3 مرات، وبعدها وانا راكع سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر 10 مرات، ثم سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد، وانا واقف اقول سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر 10 مرات، ثم انزل ساجدا وانا ساجد السجدة الاولى اقول سبحان ربي الاعلى 3 مرات، ثم أقول بعدها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر 10 مرات. أقوم من السجدة الأولى الله أكبر وأنا جالس بقى بين السجدتين اللهم اغفر لي وارحمني وعافني واهدني وارزقني، ثم بعدين اقول سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر 10 مرات، ثم اسجد السجده الثانيه سبحان ربي الاعلى 3 مرات، واقول بعدها سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر 10 مرات، ثم اقوم من السجده الثانيه واجلس قبل ما اقوم بقى اقول 10 مرات سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. قال له فذلك 75. تعالوا نحسبها وانا واقف 15 مره، حلو، وبعدين لما ركعت 10 ادي 25، لما قمت من الركوع 10 ادي 35، لما سجدت قلت 10 ادي 45، بين السجدتين 10 ادي 55، في السجدة الثانية 10 ادي 65، لما قمت من السجدة الثانية قبل ما اقوم للركعة الثانية وانا قاعد قلت 10 ادي 75. اعمل كده في 4 ركعات متواصلة بتشهد واحد في الاخر في الركعة الرابعة. يبقى التشهد الايه الاوسط مش موجود، مفيش تشهد بعد الركعتين، انما ال4 ركعات زي بعض. لو صلينا صلاة التسابيح ديت، النبي بيقول له ايه صلى الله عليه وسلم؟ بيقول له يعني إن فعلت ذلك غفر الله لك ذنبك أوله وآخره وقديمه وحديثه وخطأه وعمده وصغيره وكبيره وسره وعلانيته. الله أكبر. كل ده يتغفر فيما عدا المظالم، لأن المظالم اللي بيننا وبين الناس تحتاج إلى أن نتحلل من المظالم، كما قال صلى الله عليه وسلم كما عند البخاري: من كانت عنده مظلمة لأخيه فليتحلله منه اليوم قبل أن يكون يوم لا درهم فيه ولا دينار. ده باختصار وصف في غاية الدقة والبساطة لصلاة التسابيح. أرجو أن تنشروا هذا المقطع وتعلموا الدنيا كلها صلاة التسابيح واحرصوا عليها مرة في اليوم. حبيتوا خير، ما قدرتوش خلوها مرة في الأسبوع، ما قدرتوش خلوها مرة كل شهر، ما قدرتوش خلوها مرة كل سنة، ما قدرتوش خلوها مرة في العمر. المهم بس إيه؟ ما تنسوش صلاة التسابيح. أسأل الله عز وجل أن يجعلني وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأن يجمعني وإياكم مع سيد ولد آدم صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.